الله يا ابو تريكة، كم وددت وكم تمنيت وكم حلمت ان اعلق على مباراة يتواجد فيها اسمك، فليشهد التاريخ اني الان اصبحت معلقا. نعم اصبحت معلقا الان بعدك يا ابو تريكة. الان اكتب في مولدي، الان اطلق ثورتي، الان احكي قصتي في حبك يا ابو تريكة. بالمصري كده والله بحبك.